التهاب وتر ذات الرأسين. عندما نتحدث عن التهاب وتر ذات الرأسين في الكتف، فإننا غالباً ما نقصد الرأس الطويل للعضلة ذات الرأسين العضدية. يمتد هذا الوتر عبر الجزء الأمامي من الذراع فوق رأس العضد ويرتكز على الجوف الحقاني. في معظم الحالات يشير التهاب وتر ذات الرأسين إلى تهيج والتهاب أنسجة الوتر. يمكن أن يؤدي هذا الالتهاب إلى تسمك وتورم غمد الوتر، مما يؤدي إلى الألم والإيلام في الكتف. أسباب التهاب وتر ذات الرأسين: الإفراط في استخدام الوتر في الرياضة، أو القيام بحركات متكررة فوق الرأس في العمل أو الحياة اليومية. مع تقدمنا في العمر تصبح الأوتار أقل مرونة وأكثر ضعفاً وأكثر عرضة للإصابة بالالتهاب. إصابة الوتر إثر سقوط أو حادث: يزيد التدخين من احتمال الإصابة بالتهاب الأوتار، كما أنه يؤخر الشفاء بسبب تأثيره السلبي على الدورة الدموية. الأعراض: تشمل الأعراض الأكثر شيوعاً لالتهاب وتر العضلة ذات الرأسين ما يلي: ألم وإيلام في مقدمة الكتف يشتد عند رفع الذراع، يبوسة، ضعف في الكتف، الإحساس بطقة أو فرقة عند تحريك الذراع والكتف، تورم. قد يكون الألم أسوأ في الليل ويؤثر على النوم. يعتبر الألم بالضغط فوق ميزابة ذات الرأسين من الموجودات الشائعة عند المرضى الذين يعانون من التهاب وتر ذات الرأسين. التشخيص: لتشخيص التهاب وتر العضلة ذات الرأسين سيسألك طبيبك عن إصابتك والقصة المرضية. أثناء الفحص السريري سيقيم الطبيب ألمك أثناء تحريك الذراع المصابة من خلال سلسلة من الحركات والضغط على منطقة وتر العضلة ذات الرأسين. قد يطلب طبيبك أشعة سينية بسيطة، لا تساعد عادة في تأكيد التهاب الوتر، ولكنها قد تساعد في تقييم العوامل التي أدت إلى الحالة أو استبعاد المشاكل الأخرى. يمكن أن يساعد الفحص بالأمواج فوق الصوتية في تأكيد تشخيص إصابة وتر العضلة ذات الرأسين. التصوير بالرنين المغناطيسي للحصول على صورة أكثر دقة لوتر ذات الرأسين والبنى الأخرى في الكتف. العلاج: يتم العلاج بداية بشكل محافظ بالراحة وتقييد الحركة، وإذا كان هناك ألم شديد قد يلزم تثبيت كتفك بوشاح لمدة 7 إلى 14 يوم. طبق كمادات باردة على كتفك وعلى ذراعك لمدة 15 إلى 20 دقيقة 4 إلى 6 مرات في اليوم لتقليل الالتهاب. سيوصي طبيبك بمضادات الالتهاب اللاستيرويدية NSAIDs لتقليل الالتهاب وتسكين الألم، وستستفيد من العلاج الفيزيائي لتحسين القوة ومدى الحركة في الذراع والكتف. إذا كنت لا تزال تشعر بالألم بعد 6 أسابيع أو أكثر من تعديل النشاط والعلاج المحافظ، فقد يوصي طبيبك بحقن الكورتيزون في المنطقة المصابة لتقليل الالتهاب. عادة ما يتم حقن الكورتيزون في الكتف باستخدام إبرة موجهة بالإيكو. أظهر حقن البلازما الغنية بالصفيحات الدموية BRP والخلايا الجذعية حول الوتر نجاحاً في تخفيف الألم وتقليل العجز. عندما تتمكن من تحريك ذراعك في جميع الاتجاهات دون ألم، فإنك تستطيع العودة التدريجية إلى الأنشطة العادية أو الرياضة بأمان. العلاج الجراحي: يتم إجراء الجراحة عندما لا يستجيب التهاب الوتر للعلاجات غير الجراحية، ويمكن أن تتضمن ببساطة قطع الوتر المعروف باسم خزع الوتر، أو قطع الوتر وإعادة زرعه في الجزء العلوي من عظم العضد، ويتم إجراؤها إما عن طريق التنظير أو بالجراحة المفتوحة. إعادة التأهيل: لمدة 4 إلى 6 أسابيع تقريبا ستحتاج لارتداء الوشاح لتقييد استخدام ذراعك وترك الأنسجة تلتئم. يمكن إجراء التمارين النواسية لمدة 5 إلى 10 دقائق عدة مرات في اليوم خلال الأسابيع الأولى. يجب أن يبدأ العلاج الطبيعي بعد 4 أسابيع من العملية استعادة قوة ووظيفة الكتف. تكون قادرا على قيادة السيارة عندما تتوقف عن تناول المسكنات وتشعر أنه يمكنك التحكم بالمقود بشكل جيد بعد حوالي 4 أسابيع تقريبا. بعد 6 أشهر من الجراحة ستتمتع بمرونة وقوة جيدتين تمكنانك من العودة تدريجيا إلى ممارسة الرياضة والعمل الشاق، وقد يستغرق الشفاء التام عاما كاملا بعد الجراحة.